عليكم الخوت، الخوت كيراكم دايرين؟ اليوم جيت نبهدل هذوك الصحافة الزيكو اللي كانوا يتمناو المنتخب المغربي يخرج الاول، ساعة خرجنا حنا هما الاولى. ها اليوم جيت نرد عليهم وجيت نرد على هذيك وكالة الانباء اللي البارح نايضه دايرة les matchs ديال البارح، اللقاءات ديال البارح، ودايره المنتخب الزامبي مع المنتخب الكونغو. قلعوا بعدا، غير قلعوا زامبيا وديروا المنتخب الكونغو مع تنزانيا ونساو عليكم المغرب، يمكن كانت تكون نسينا. بصح حسيت نرد على هذو. سمعوا لي لهذا بعض الاشباه المحللين اللي كانوا يتمناو يعني في الاول خروج المغرب. خليني هذا، اسمعوا هذا الاول. يلا، المغرب كونغو، الكونغو. كونغو. كونغو، المغرب فاهم. انا اليوم غادي ندير عليك، غادي نضحك عليك شوية. كونغو ديمقراطي. لا كرة. يلعبوا مع والو نسيبورتي والو. يا ودي حنا اللي غادي نلعبوا مع والو، حنا اللي روحنا. لا العظيم الا كارثه، والله القسم يا ابن عمي هذا بنادم هذا. سمعوا عاود هذا هو اللي قال لك المغرب يتمنى المغرب يخرج من الاول وعطاه جاي يفهم علينا. بالتالي خرجنا حنا الاول. علاش؟ الناس تخدم بنيتهم وحنا نخدموا بالحسد والغيرة والقنطه دانا، والناس خدامه بنيتهم وحنا دخلوا لنا في راسنا المؤامرة والكولاسه وهي ما كاين والو. اسمع هذا محلل ديال Donc هذه الامور اللي حتلعبوا عليها لما تشوف منتخب مغربي اول منتخب لحق لكوت ديفوار ايه وبصحته. وحيواجه حيلعب في وانت الملعب تعزلو. حيلعب، تفهم باللي هناك امور تلعب في الخفاء في الكاف. وش نقول، ان شاء الله يخرجوا من الدور الاول. ما قال لك. نتمنى bien sûr يخرجوا من الدور الاول. تتمنى انه يخرجوا من الدور الاول. bien sûr نتمنى المغرب يخرجوا من الدور الاول parce que ما يجري الان في الكاف وحرمان الجزائريين، حرمان اتحاد العاصمه، حرمان رياض محرز من العديد من الجوائز، نظن انه هنا اصبحت لعبه قذرة ظهرت للعيان. انا نتمنى ان شاء الله ما يجوزش كاع الدور الاول، ونتمنى ان شاء الله. والمغرب داز، المغرب ربح وفات، المغرب داز الدور الاول. تفرج المغرب واش دار البارح. انا عاد غادي نقصف لكم يا صحافه الزيكو. تفرج المغرب واش دار البارح، يعطيكم هذو غير واحد الفئة راني درتها لكم. الاخرين والاخرين وخلي لو غادي لو كان شي نهار عاود نخلطهم وزادوا. عاود نعطيكم حاجة هذه مليحة هذه، من نهار لبسنا هذاك التريكو ديال الزليج الازرق ما طفرناه. علاش؟ لانه ديال مواليه، الحقيقة تقال ماشي ديالنا. من نهار لبسنا التريكو هذاك ديال الزليج وحنا marche arrière، ديال مواليه ماشي ديالك. حاجة ماشي ديالك علاش ديرها؟ نتمنى مع رئيس الاتحادية الجديد هذا يقلعو، ماشي ديالنا، حنا نمشيو بديالنا. عندك رزقك تمشي برزقك. علاش هما من داروا تريكو ديال الزليج بالحمر والعلام وكل شيء داروه مخير، حنا زرق، حنا ما عندناش كاع الراية زرقاء. واش دخلنا نديرو هذاك الراية زعما باش نستفزو؟ صبحنا طحنا في منداف، صبحنا مفما وحنا marche arrière اللور. الحقيقة تقال. وكالة الأنباء ديالك الماتش ديري غير اللي كشفكم الكشاف اللي ما تعرفوش. قلعوا زامبيا وديروا تنزانيا وما ديروناش، ما ديروش زامبيا. قلعوا زامبيا وديروا تنزانيا وما ديروش، تخليوش المغرب كاع. بديتوها بدرك بالمشاكل، بديتوها بهاد الحوايج، ماشي المشاكل، بديتو بالضحك. غدوه المغرب يطلع للنهائي ويدي الكاس، وان شاء الله باذن الله نشوفكم نتوما واش غادي ديروا، واش تهنئوهم بالكاس يا صحافة الزيكو ويا وكالة الانباء. مو الشعب راه مع الشعب ما شاء الله. شوفوا انا نهضر على صحافة الزيكو، خليني واحد الفئة اللي منا ومنا تكون فيها النباشيات هذيك دبر راسها. راه صحافة الزيكو واش غادي تهنئوهم، واش تكتبوا اسمها، واش ديروا بالمثال منتخب السنغال انهزم والمنتخب والو هو اللي دا كاس افريقيا، منتخب والو. لا نعرفكم بصنادد نكتبها وخاصها تكون، لانه la Coupe d'Afrique هذه ولا la Coupe du monde، الوقيته ديال la Coupe du monde كنا نديرو منتخب اسبانيا انهزم مع والو، اليوم عاود مشينا لوالو. محلل يقول لك غادي نتمنى يخرجوا، في التالي خرجنا حنا لوالو وبقينا حنا والو. هذا هو الحقيقة. يعني باش توصلوا المستوى هذا المنحط راه بزاف. المغرب البارح فرح دولة، مش شحال مليون بشر خرجت على الشارع، و les Africains كاملين شافوا واش دار الشيء اللي داروا المغرب البارح. ربح طلع معاه دولة، كان قادر ما يطلعش الكوت ديفوار، كي كان قادر يتعادل ويفوت هو في المرتبة الاولى وما يطلعش الكوت ديفوار، ولكن كي طلع الكوت ديفوار واللعابه شافوا هذيك الفرحة اللي خلقوها في الوجوه ديال هذوك الشعب الايفواري المسالم، الشعب الطيب. شوف تفرج les matchs جايين، les Ivoiriens كاع غادي يوقفوا معاهم، الملعب تصيبه plein normal، لانه المعاملة. بصح حنا محللين. نبداو حنا هذا اللي قال لك المنتخب ديال المغرب نتمنى له يخرج، قالها قبل la Coupe d'Afrique، يعني بدا قالها قبل la Coupe d'Afrique، قال نتمنى الاقصاء. ومن دخلت la Coupe d'Afrique كلشي بقى شاد. ولا ديك الا غير شوف تيفي عندهم في المغرب، وحنا عندنا اكثر بشوف تيفي، حنا عندنا اكثر بشوف تيفي، حنا 70 مليون شوف تيفي. انا شوف تيفي ما نبغيهاش لانه عارفه مولات الفتنه. بصح حنا من تجي تشوف عاود حنا عندنا تصيب 70 مليون شوف تيفي، يعني كاع تابعينها. علاش ما على باليش علاش كاع هادشي هذا. ها هما مشاو ما شاء الله عليهم وغادي يتقدموا، ونتمنى يا سيدي يا ربي يجيبوا الكاس. يا وخليك انت تتفرج، لانه لو كان نخدموا عقلنا ونديروا ونخرجوا من هاد الفتنة ونخرجوا من هاد التخربيق ونمشيو بنيتنا. الناس راها تلعب خويا، تلعب ما على باليش انا. ها هو محرز البارح، محرز في الندوة الصحفية البارح صرح قال لك درتوا علينا la pression وحنا ماشي البرازيل. عنده الحق، لان انتم صحافة الزيكو ديروا غير la pression وتضغطوا وحاسبينه منتخب برازيل، منتخب عادي. واش واحد قاعد في البلاطو يقول لك الا ما وصلناش la finale وما جبناش la coupe ما نديرو والو؟ شكون انت؟ كيفاش تجيب la coupe؟ يعني انت ما راكش لعبت مع فرقه ولا منتخب normal نمشيو نجيبو الحظوظ ديالنا وخلاص. احنا مشينا جينا حنا الاولى وزدنا جرنا معنا تونس، ما كانش يعني. بقات مصر الوحيدة اللي راها طاكي في واحد الجهة، واش تسلك واش ما تسلكش. كيفاش حاسبين حنايا البرازيل، وواحد يحكي لك هاك وواحد يحكي لك هاك، وفي التالي حنا منتخب عادي عندنا نجوم. mais في la Coupe d'Afrique راه قال لكم محرز، الاجواء، الرطوبة، الحرارة، الروينه، خصك تعرف تتعامل، خاصك معد، خاصك جوج ديال les préparateurs اللي يديروا تدليك، تخربيق. المهم مصيبة كحلة. حنا ما عندناش، حنا ما وصلناش هذاك ال niveau. على بالكم البارح في staff technique ديال الركراكي البارح انا دهشت، غير les jeunes ما شاء الله عليهم، les قاعدين ب l'ordinateur ويخدموا بهذاك الشيء، التقنيات اللي عندهم باش يخدموا. الناس ما بقاتش بالفم، ادير هاك روح هاك، لا لا، ما كاينش في l'ordinateur. الناس خدامه ب l'ordinateur، خدامه هذاك الشيء غير تف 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 تف، هذاك كيفاش من هنا من هنا، السلام عليكم. تا واش حنا واش انت انشيلوتي مين يوقف صحاب لك غادي يوقف وصافي، يعني باش يدعمهم معنويا، باش كلشي راه يخدم ب l'ordinateur. حنا وصلنا لهذاك الشيء. حنا المدرب قاعد يداقلك مع الحكم، اللعابه قاعدين غير الفار، الجمهور حتى هو مسكين داروا فيه هذاك الفار، بقينا الفار. ايوا بزاف بزاف، حشموا على اعراضكم شوية، الله يرحم الوالدين، خليونا نديرو équipe وخطيوكم بجوارين، ما تعداو على ناس، ما هما هضروا سيدي، حنا ما نهضروش، هما هضروا، ولكن حنا رانا نهضروا 70 مليون مرة في النهار، الا هما هضروا مرة حنا نهضروا 70 مليون، رانا نتبعوكم اخوتي، ما ساكتين. واحد البارح حنا مازال ما كملناش بكاس افريقيا ديال 2024، البارح هذه غير البارح قال له غنمشيو للمغرب ونجيبو كاس افريقيا، ارواح وجابه تا جبتو هذا، كملنا حنا، كملنا درنا مدرب ودرنا لعابه وغادي نمشيو للمغرب ونجيبوه، كملنا يعني صافي. حنا كلشي كاين، مدرب جبناه، لعابه جبناهم، وكلشي عندنا مطردك، ما كاين ميسي ورونالدو، غادي نهدو المغرب. جيب الشعار كما قالها لك تا بن شيخ، بن شيخ راه قالها لك اشيخ، جيب الشعار. يعني خل الواحد خدمو، نكونو، نوجدو جيل، نمشيو بشوية بشوية كيفنا كاين الناس، نوصلو ونمشيو نجيبو، الا كان شي la coupe غير نجيبوها. ترى كان في عقلك ولا المنتخب المغربي راه طالع لك بالاولمبي مطردق محمد 2030 غادي يلعب لك معاه بهذو اللي راهم غادي يلعبوا الاولمبياد باري، كاس العالم 2030 ولا كاس العالم 2026 يقدر يلعب بشي وحدين اللي غادي يلعبوا في باري. انت راك عاد ما مكونش لعابه شرفوا طابو، تجيب مدرب دير عليه la pression، خصك تمشي للمغرب تجيب لي كاس، شكون غادي يقبلها لك؟ ها شكون غادي يقبلها لك؟ بلاتي بردوا بردوا، انا نمشيو بحرا كيما قال الاخر، نوجدو نديرو منتخب ل 2026، عندك 2027 وعندك باش غير direct قال له دير له la pression في ظهره روح جيبها من المغرب، يجيبها وغادي يجيبها. المهم عصبتوني والله القسم، راسي مرطولي. الناس تخدم بالنية وغاديه بنيتها، وانتم خدموا بالحيله وطفروا بكري. يلا السلام عليكم، تهلاو في راسكم.